كسر إبراهيم الإزاز، بس السفينة غرقت بالكامل لقاع البحر وعملت فيضان ضخم، واختفى إبراهيم وسط الموج، والمية بلعت عبارة السلام 98 ومعاها مئات من الضحايا اللي كانوا محبوسين جوه الكباين. وفي السواد ولون البحر الغامق، البحر كان باين عليه هادي، ما كانش فاضل غير بقايا ناجيين. ظهر شوية قوارب نجاة مطاطية، حوالي 5 قوارب خشب طافيين. بعض الركاب كانوا ماسكين كشافات صغيرة، والفسفور اللي في سترات النجاة وضوء النجوم الخفيف كان بينعكس على وش المية، شاهد على كارثة من أكبر الكوارث البحرية. الساعة كانت قربت على 1:30 بالليل لما القارب ابتدى يبعد واحدة واحدة عن مكان الكارثة، والسفينة ميلت ميل حاد وصل ل25 درجة في دقايق قليلة. ما كانش فيه وقت تفكير ولا نجاة. المية فتحت فجوة كبيرة تحت السفينة، كأن البحر فتح بقه وبلعها مرة واحدة، وطلع صوت مرعب شبه الزئير خلى الموج يهتز والرعب يدخل القلوب. صعود وقف متجمد مكانه، بيبص في الضلمة التقيلة اللي بلعت كل حاجة، وبيحاول يشوف ايه اللي فاضل من السفينة. والشبورة الخفيفة اللي ابتدت تطلع من سطح المية زودت المنظر رعب. سلمى كانت بتعيط بحرقة، شهقتها تقريبا كانت أعلى من صوت الموج وهي بتنادي اسم إبراهيم. وعلى وشوش كل اللي في القارب باين عليه الحزن والذهول، والكل بيعيط على فراق إبراهيم. صعود الشاب السعودي قرر يرجع لمكان السفينة، يحاول ينقذ اللي ينفع ينقذه، ويدور على إبراهيم لو لسه عايش، وخصوصا إن القارب شايل 10 أفراد. صعود رجع وقلبه مليان بالحزن على اللي شافه من تضحية إبراهيم بنفسه علشان ينقذه وينقذ اللي معاه. وسلمى والركاب فضلوا في القارب ماسكين الكشافات الصغيرة اللي نورها ضعيف، وبيحاولوا يدوروا في المية على أي حد لسه عايش. الضلمة كانت شديدة حواليهم بس ما استسلموش. صعود فضل يزعق بصوت عالي بس ما سمعش أي رد. كان صعب على أي حد يصرخ بعد التعب والإرهاق ده كله. وصوت الموج كان مالي المكان، كل ما الكشاف ينور كانت تبان جثث كتير طافية في المكان اللي السفينة غرقت فيه. شوية منها كان بيتحرك بالراحة مع التيار، بس ما كانش فيه أي أثر لإبراهيم وسطهم. صعود كان بيحاول على قد ما يقدر يساعد أي ناجي يطلع القارب. الكل فضل في حالة حزن، باصين على البحر في صمت، والأمل الوحيد إن ربنا ينقذهم ويطلعهم من الورطة دي، وهم مستنيين أي أمل في نجدة. نور بسيط ظهر من بعيد ودخل الأمل قلوب اللي في القارب. كانت في مركب جاية ناحية مكان الحادث، وسعود ابتدى يشاور بإيديه وبالكشافات وبالهدوم مع اللي معاه في القارب علشان يلفتوا نظر السفينة، وهم فاكرين إن النجاة قربت. عدى أكتر من 15 دقيقة وهم بيحاولوا يلفتوا نظر القبطان بأي طريقة، ومع الوقت نور السفينة ابتدى يبعد واحدة واحدة. السفينة كانت قريبة جدا من مكان الحادث، ومستحيل حد يصدق إنهم ما شافوش الركاب ولا القارب. وبرغم محاولتهم المستميتة سفينة سانت كاترين كملت في بعدها، ومع ضرب الموج الشديد في القارب الضلمة رجعت تخيم تاني على القلوب. وفي وسط اللحظات الصعبة دي بان على آخر الجنب مركب سانت كاترين تبع نفس الشركة المالكة للعبارة الغرقانة السلام 98. دي كانت شايلة قارب النجاة بتاع القبطان الهارب وطقم المركب اللي مشوا قبل غرق السفينة. طقم سانت كاترين جري ينقذ القبطان الهارب وطقمه، وطلعوا كلهم على السفينة. وهنا كانت الكارثة الكبيرة. قبطان مركب سانت كاترين قرر يضحي بأرواح 1000 شخص رغم إن الفرصة كانت قدامه ينقذهم كلهم. بدل ما يساعد الركاب اللي محتاجين إنقاذ، فضل يحمي القبطان الهارب وطقمه ويخليهم في أمان على حساب حياة غيرهم. القرار ده كان خيانة عظمى، اختيار إنقاذ فرد بدل إنقاذ جماعي. ما كانش إهمال وبس، ده كان قرار محسوب لإنقاذ ناس. وفضلت حقيقة واحدة واضحة، الخيانة كانت في أبشع صورها وعلى حساب كل اللي تعذبوا في الليلة السوداء دي. ومع الوقت الساعة 2 بعد نص الليل الرعب كان مسيطر على اللي في القارب. الهوا كان ساقع والضلمة كانت صعبة والخوف بيزيد مع كل دقيقة. سعود وقف ومرضيش يتحرك تاني بالقارب لأن الرؤية ما كانتش واضحة، وما كانش عايز يضيع البنزين اللي معاه والموج كان بيخبط في القارب ويطلع أصوات مرعبة، وكل ما يقرب كان يخبط في القارب بقوة يخلي الستات تصرخ من الخوف بسبب عدم ثبات القارب. والموج كان بيعلى بسرعة، ومع الوقت الأمواج شالت باقي ركاب السفينة
ووزعتهم في كل حتة، ومفيش حد قادر يعمل حاجة. وعند الساعة 3 بالليل وفي خبط موج شديد في القارب اتسمع صريخ مرعب من أم نجلاء، وهي بتقول: نجلاء، نجلاء، البنت وقعت مني، الحقوني. سعود بص بقلق ناحية أم نجلاء، وفضل يجري في أركان المركب وهو ماسك الكشاف بيدور على حواف المركب في المية. كل ثانية كانت بتعدي دقات القلوب كانت أعلى من صوت الموج. وفي الآخر شاف نجلاء بعيدة عن المركب، طافية وسط الجثث وبتغرق واحدة واحدة. ايديها كانت بتشاور فوق سطح المية قبل ما تختفي تاني. منظر خلى القلوب تقف. أم نجلاء جريت تحاول تنقذها، بس الكل مسك فيها، منعوها تنط في المية علشان ما تغرقش هي كمان. سعود فضل يعيط في صمت، قلبه وجعه ومش قادر يعوم علشان ينقذ البنت. وفي اللحظات الصعبة دي الكشاف كان منور على المية، والكل واقف بيتفرج على البنت وهي بتغرق. سيف حاول ينط من المركب ينقذها، بس في آخر لحظة فجأة. لو مستنيين تعرفوا باقي الحكاية استنونا في حكاية هنوش.